مساء الخير والانوار والربح على اغلى متابعين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين وصحتكم لاباس. شوفوا معايا باش بديت نهار اليوم. هاد السبع تاعي اوليفر حاكم البلاصة فوق الفريجيدير ويخسر فيا، تقول هو اللي راح يعس في الكوزينة ماشي انا. نتوما تاني قططكم يحبوا البلايص العالية هكذا؟ خلوا لي في التعليقات. موراها يا البنات رحت نستقهوى باش نطلع morale ي. في هاد الوقت جات اختي ربي يحفظها محمله بالقضيان، جابت واش كتب ربي. شوفوا واش جابت، جابت راس شلاضه، حبه طوماطيش و jus، وجابت هاد البيدون تاع جافيل بروفيت. ويا البنات هنا صدمة العمر، زادوا فيه 5000 كامل، كان يدير غير 22000 ولا يدير 27000. السخانه والغلا بزاف علينا. قولوا لي في ولايتكم شحال راه يدير، حتى نتوما تاني زادوا لكم فيه ولا غير حنا؟ ولانه دخلتها الشهرية ربي يبارك اتهلات فينا اليوم، جابت 4 خبزات، قالت اليوم ال repos ما عجنو ما والو، ناكلو خبز واجد. وجابت 20000 جناحتين و30000 سردين. هاد الخطرة قلشتنا. وزادت جابت الياغورت والكاطو المفضل تاعي اللي داير بالشوكولا، هذا يدير 6000. الحمد لله ما زادولوش ولا غير هو اللي سلك. وزادت جابت 10 افلاش باش نبردو فيه قلبنا في هاد السخانه اللي راهي تقتل. جمعوا كلش خياتي، وانا رحت direct ننشر هذاك القش في الطاقة. وبلا ما ننساو الحراس الشخصيين التوعي اوليفر وشباشة حاضرين معايا اشبدكات، لازم يتبعوني وين ما نروح. مور اشقى رحت للشمبرة نستعفى شوية، لانه اليوم 5 جويلية عيد الاستقلال ويوم عطلة مدفوعة الاجر، يعني ما نخدموش. ربي يدوم افرحنا وامن بلادنا. اوليفر كالعادة جا معايا، بصح ما قعدش عاقل، راح للطاقة ويخزر من هذوك الفتحات ويعس في الزنقة تقول شيخ الحومة. اما مشماشة خلتنا وراحت قعدت في الصالون. على الغدا يا البنات درنا هذوك السردينات، الله الله مع شكشوكة بنينة تقتل. عندنا بزاف ما كليناش السردين، جا بنين يسخف، مع انه اختي ما دارت له والو من غير الملح، بصح البنة تاعو وحدها ما يتشبعش. وغير كملنا ودخلنا نرتاحوا لقينا مشماشة غارقة في نوم عميق. ديروا كيف هامور السردين. وهنا لحقت قهوة العصر، استقهوينا او بالاحرى شربت حليب. بصح لازم نحكي لكم على هاد الحليب تاع الشكاره تاع هاد الخطرة، جانا بزاف خاطر وبزاف بنين، خدموه مليح والحمد لله. كنا بكري ما نقدروش نشربوه وحده لانه يجي ماء وزغاريت، بصح هاد الخطرة كيما قالت اختي تقول كونديا، ربي يدومها نعمه ان شاء الله ويكملوا هكذا وما يخسروش. شوفوا معايا هاد اللقطة تاع مشماشه واوليفر، راهم قاعدين معايا في الكوزينة، راهم دايرين خاوه خاوه فوق الكرسي، يا درا واش راهم يخطوا باينة كاش مصيبة. وفي العشاء كملنا نهارنا بجواج بطاطا بالجناحتين، الله الله سخون وبنين. هذا هو فيديو اليوم، اذا عجبكم الروتين وعجبتكم اللمة مع مشمشه واوليفر ما تنسوش تشتركوا في القناة، تخلوا لي ال like وتدعموني بتعليق الشباب كيما نتوما. تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع روتين جديد. تبقاو على خير.